دق رجله وغدا براياس يومي يديق رجله وغدا بالراياس يومي، هاي دموم خيك مو دمومي. يا زينب لحق اخوك حسين قومي، يديق رجله وغدا براس يومي، هاي دموم خيك مو دمومي. يا زينب لحق اخوك حسين قومي، وقع مني وكثير جروح جسم. الله يساعد قلبك يا زينب. قوعت روح حول الحوم راحت، خويا حسين خويا حسين صاحيت. اسمع اسمع يا غيور، كم مرة عثرت كم مرة طاحت، ومن توقع تنادي هنا يا يم، هنا يا ام حسن يم تعالي، هذا حسين وانا بغير والي. جت زينب للحسين يقول الجيش انفرج لها سماطي. الله الله، شلون مجلس روحاني هذا. يا زهراء يا زهراء مولاتي أنت المعزات. يقول الجيش انفرج سماطين. صاح عمر بن سعد ويحكم قفوا، أتعرفون أي مخدرة خرجت من خبائها؟ هذه زينب ابنة فاطمة. يقول الجيش واحد يأشر للثاني، واحد يشاور الثاني، هاي زينب هاي المحة كان يشوف خيالها. وإذا بزينب الراي راي حسين جيتك فاجد الراي، ومن الرعب تتراجف عظاماي، جيت وعلي أعداي توماي. يأشرون على زينب من هوان الدنيا. اخت الذبيح ما شرب ما ماي. يقول دنت للحسين، دنت من ابي عبد الله الله يرحم الكعبي. يقول قالت لا أنت حمانا أأنت رجانا، معقولة أنت الحسين؟ صاير بحالك أبو علي. بس خويا الحمد لله أنه وجدتك يا حسين. قالت من لقيتك الحمد لله يا خويا من لقيتك. زينب شلون عرفت الحسين؟ الحميد لله يا خويا من لقيتك، ولو ما ريحة امك اجزيتك. واويلاه واحس. الله يرحم شيخ هادي الكربلائي، قعدان يم ابو اليمه ينحبان، سكنة تعدد لين وين يبكي. الرباب تقول بالله حال الاطمايان، وانت نعيا سكنة لا تفتري. يقول زينب اتدنت للحسين شاورته، بس انطيها حقها هاي الابيات. قالت لمن تجيلك بيمناي بيمناي، تقدر ترد للخيم وياي. يعني اذا اتتشيلك خويا تقدر تعين روحك وتقوم وياي، تقدر ترد للخيم وياي. ابو علي وانت وينك وين الحكي وياي، يا اللي قضيت وناشف رياقك على الماي. الله، زينب واقفه وشافت خيول خياله مستعدين 10. من الخيول مستعدة المن؟ قال لرض صدر الحسين. الله، جزاه الله خير ذاك الشاعر. عن الخيل بعمى ويا ريت لا شافت، عن الخيل خل وما فزع واحد. عن الخل، انت حس ابن مجالس تعرف شو يقول، شو يسوي لزينب؟ قالت عن الخيل يشيل حسين ويميل. ويل عليك يا زينب، يشيل حسين ويميل عن الخيل، يسحقن به وعيونه عليه. وجع ليك عمت عين صرت تالي يا زينب، وجع ليك قميت من شفت المخيم. وجع ليك اقوم شلون يا زينب. الله من رخصتك يا غيور، اقوم شلون يا زينب. وجع ليك وانا حافر فرس مكسور بي. اشوفك عطشان للبواكي عليك يا ابا عبد الله، يا حسين يا ابا عبد الله. قلب الحسين العزم هيهات بالطف، قلب الحسين ويا خيل العدب كيفك. قلب الحسين طلع ويا الحوافر، طلع ويا الحوافر قلب الحسين، دبسك وصلت ضلوع الرقي.